السلام عليكم البنات، نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال نتوما تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم عندي فيديو جديد غندير معكم البطاطا، كويرات ديال البطاطا في الفران. عندي كيلو ديال البطاطا اللي غادي نديرو يتسلق، عندي واحد ورقة موسى، وعندي الصوص اللي غادي نديرو معاه، هذا غادي نديرو بحال الكغاطان. عندي الملح والزعتر وورقة موسى. هنا غدرت عندي مطيشه درتها مع الزعتر وورقة موسى والملحه. البطاطا تتسلق. دابا بعد ما سلقت البطاطا ديالي غادي ندوز نمعسها هكا وهي سخونة. انا غادي ندير لها هاد سميتها هكا، هاد الصفايه غادي نمعسها كلها ونرجع معكم. دابا بعد ما طحنت البطاطا ديالي غندوز ندير واحد شوية الفلفل، عندي ملونة حمراء وخضراء، واحد شوية الثومه، شوية الربيع، عاد ندير واحد شوية الابزار، شوية مليحة، وغادي ندير واحد شوية البصله مشحره اللي باقي غادي نديرو في الحشوه الوسط. غادي ندير الزيت وغادي نحرك هادشي مزيان ونرجع معكم. دابا غادي نشد المول ديالي اللي غندخلو للفران، غادي ندهنوه بالزيت وغندير فيه مطيشه وداكشي. غادي ندير هاد مطيشه الصوص، غادي نسرحها كلها هكا في المول، غادي يدخل الفران. البطاطا ديالي بعد ما خلطتها غادي ندوز نخلط هاد ندوز نديرها كويرات، نحشيها بهاد البصله وهاد سميتو الصوصيص. عندي شوية غندير شوية د الفلفله والبصله والفرماج، الفرماج مثلث اللي العادي اللي تناكلو، قطعته على هاد الشكل. غادي ندوز نديرها كويرات. قبطت البطاطا ديالي غادي ندير لها هكا، غادي نكبرها مشي شوية هكا، غادي ندير فيها واحد شوية الصوصيص وشوية لا سميتو وشوية الجبن، الفرماج اللي كان عندنا، ونجمع عليها بحال هكا. الا ما كانش تتلصق ما ندير لا زيت لا والو، الا كانت تتلصق ندير ندهن يدينا بشوية ونحطها انا في هاد الصوص. هنايا نعاود معكم حيده اخرى. غندير هاد شوية الحشو هنايا، غندير شوية الجبن ونسد عليهم هكا. ونحطو هنا. غادي نستمر حتى نكمل كاع البطاطا اللي عندي ونرجع معكم. دابا بعد ما ساليت الكويرات ديالي كاملين عمرتهم بنفس الطريقة اللي درت معكم الاولى. اللي درتها كبيرة درتها ديك يمهم درتها كبيرة في الاول، الساعة وليت درتهم هكا القياس. شاط ليا واحد شوية الصوصيص وشوية الفرماج. مني دابا غندخلها من الفران، راني شاعله من قبل سخون، غادي يتحمروا لينا كلشي طيب. ومنين نخرجهم غادي كل وحده نزينها بهاد شوية الصوصيص وهاد سميتو اللي بقى ليا. دابا غادي ندخلها للفران. نشعلها من قبل حتى تحمر ونرجع معكم. دابا دخلتهم الفران، شوف تبارك الله كيفاش تحمروا. غادي دابا ندوز نقدمهم. دابا البنات بعد ما خرجت هاد الكغاطان ديالي، سموه كيما بغيتو، انا سميتو كغاطان، الكويرات ديال البطاطا معمرين بالفرماج. غادي ندير معكم واحد الوحيدة. شوفوا كيفاش جات. انا غادي ندوز نصور بوحدي، غادي نوصل هانتوما كيفاش جات. هذاك الفرماج الوسط وفيها سميتو داك الصوصيص باين كيفاش جات محمرة. الا عجبكم هذا الفيديو خلوا لي like زوين و commentaire زوين بحالكم، وشكرا يا اغلى واحلى متتبعين على يخطيكم عليا. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.